الفيديوهات اللي ظاهرة قدامك على الشاشة دي ناس عملت منها فيديوهات وحققت ملايين المشاهدات، وده طبعا من خلال أدوات مجانية. هنعمل البرومت وهنعمل الصورة، نعمل الفيديو، كل ده بالذكاء الاصطناعي ببلاش. أولا بنستخدم موقع شات جي بي تي عشان نطلب منه البرومت بتاعنا. هنيجي هنا في المكان ده، القائمة اللي على الشمال دي، ندوس هنا على اب، وبعد كده هندوس هنا على جي بي تي اس، وهاجي في المكان ده هكتب هنا سلايم فيس. هتظهر معايا الأداة بالاسم ده والشكل ده، هندوس كده عليها، وهنا ندوس على ستارت شات. اضغط هنا على ستارت عشان يبدأ يديلي الحاجات اللي انا اقدر اعمل منها، اللي هي الاشكال بتاعتنا. تمام. فهو هنا بيقول لي انت عايز تعمل الشخصية عن مين، او الصورة اللي انت عايز تعملها عن شخصية مين بالظبط. عايز مثلا شخصية لاعب، شخصية مشهورة، ايا كان اللي انت عايز تعمله. تمام. فانا على سبيل المثال هختار مثلا ميسي، وهعمل اللي هي الفاصلة دي، واختار اي لون من هنا. طبعا ده لون الخلفيه اللي هو هيعمل عليها الصوره. بعد ميسي والعلامه دي هضيف هنا اللي هو النص اللي انا نسخته ده. تمام. وادوس هنا على زرار الارسال. هو هنا بيديلي طبعا اللي هي البرومت اللي انا هقدر اعمل منها الصوره. اوكي. طيب انا عندي هنا اللي هي المين ايمج برومت بالنسبه لميسي، فانا هنسخ ده كده واروح هنا على الموقع ده. هسيب لك برضو كل الروابط ان شاء الله، سيبها لك في وصف الفيديو او التعليقات. اول حاجه طبعا بعد ما تدخل على arena.ai هتدخل على الموقع وهتسجل فيه بحساب عادي ببلاش. المهم بعد كده هتلاقي هنا الشات ظهر لك بالشكل الجميل ده. هتدوس هنا على ايقونه اللي هي generate image، اللي هي ايقونه انشاء الصور، هندوس عليها. بعد كده هنيجي هنا على باتل مود، هندوس عليها، وهنا دايركت هلاقي هنا تلقائي هو اختار لي جيميناي 3.1. تمام. لو ما ظهرتلكش اكتب هنا في السيرش ده، اكتب نفس الاسم ده، جيميناي اللي هي شارتا 3.1 فلاش ايمج بريفيو، ايا كان اللي ظهر قدامك ده. تمام. بعد كده هعمل ايه؟ هنسخ هنا البرومت بتاعي اللي هو بتاع الصوره بتاعه ميسي اللي هو ده كده. هنسخ النص ده واروح هنا على المكان ده واضيف له هنا النص بتاعي. هتلاقي هنا في الاخر مكتوب 8K، يعني الجوده جوده عاليه جدا. تمام. هنيجي بعدها هنكتب ايه؟ 9.16. ليه؟ عشان اخلي الفيديو بتاعي او الصوره بتاعتي شكلها بالطول، اللي هي بنشرها على التيك توك واليوتيوب شورت والفيديوهات الريدز اللي هي على الفيسبوك. فبالتالي انا عايزه يعمل الصوره بشكل طولي. لو انا عايز اخليها يعملها بشكل العرض هكتب دي 16 الاول، وبعد كده نقطتين فوق بعض، وهنا 9. تمام. لكن في حالتي انا هخليها بالطول، هخليها 9 نقطتين 16، وادوس هنا على زرار الارسال. هنتظر لغايه ما يطلع لي الصوره بتاعتي. طبعا انت ممكن تستخدم اي موقع انت حابب تعمل من عليه اللي هو الصور دي. تمام. بس انا بدي لك مواقع مجانيه، لان انت لو خدت البرومت ده ووديته على موقع جوجل فلو اللي هو تقدر تستخدم منه نانو بنانا 2، فهو كده هيرفض، يقول لك لا ده مخالف للسياسات او حاجه زي كده، فمش هيرضى يعني. فبالتالي احنا بنستخدم الموقع ده. اي موقع مجاني تقدر تستخدمه براحتك خالص، المهم ايه؟ يقبل البرومت ده. كده هو عمل الصوره بتاعتي. نحملها، هندوس هنا على زرار التنزيل. كده الصوره نزلت عندي على الجهاز. هنفتح الصوره كده وهنشوف الجوده بتاعتها عامله ازاي. انا شايف الجوده بصراحه حلوه جدا. هنطلع من الصوره وهنيجي للمرحله اللي بعد كده، هنحول الصوره دي الى فيديو. اوكي. فهنيجي هنا في المكان ده هنمسح اللي هو اللينك الباقي، هنخليها بس arena.ai، وهندخل على الموقع من جديد. وطبعا هتكون برضو مسجل بالحساب بتاعك، وهتدوس هنا على جنريت فيديو او ايقونه الفيديو، هندوس عليها. ونيجي هنا على شات جي بي تي هناخد البرومت بتاع الفيديو. لو طلعت كده فيديو برومت، فهننسخ النص بتاعه كده، وهنروح هنا برضو وهتضيف برضو اللي هو البرومت بتاعنا. بعد كده هترفع الصورة اللي احنا حملناها، اهي الصورة دي هنرفعها كده، وهندوس هنا على زرار الارسال. كده الفيديو اتعمل معانا. تعالى كده نشوف ونسمع الفيديو. زي ما انت سمعت وشفت الفيديو كده، اي نعم الفيديو الثواني بتاعته قليله جدا، لكن ده يعني انت ممكن تعمل كذا فيديو وتجمعهم مع بعض في فيديو واحد. فبالطريقه دي تقدر تعمل فيديوهات كتير، وانا عملت منها ونشرتها على فكره، بتجيب مشاهدات والناس بتحب الفيديوهات دي. اتمنى يكون الفيديو مفيد. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عندك اي استفسار اكتبه في كومنت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.